السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المقطع سنتطرق إلى العديد من الأخبار، والبداية ستكون بمباراة بلجيكا ومصر. فاليوم الكل شاهد الأداء الكارثي لمنتخب الشياطين الحمر. دخل منتخب بلجيكا بتشكيلته الرسمية بما فيهم دي بروين وإيدين هازار، هذا الأخير الذي فقد فنياته ولمساته ولم يقدم الكثير أو الشيء المطلوب منه، لا هجوميا ولا من ناحية المساعدة الدفاعية. بالرغم من أن منتخب بلجيكا كانت مستحوذة على وسط الميدان بفعل دي بروين، لكن منتخب الفراعنة كان هو الأخطر، حيث كان يعتمد على الهجمات المرتدة مستغلا سرعة صلاح وتريزيجي، وهذا الثنائي شكل خطر كبير على الشياطين. بل أكثر من ذلك، ساهم في تسجيل هدف ثاني، حيث محمد صلاح أطلق تمريرة مليمترية لتريزيجي، هذا الأخير الذي توغل إلى العمق بسرعته. منتخب الشياطين لديهم خلل كبير على المستوى الدفاعي، إضافة إلى ذلك كانوا غير قادرين على خلق الفرص. فهذا ما يجعلنا نتساءل، هل فعلا المنتخب البلجيكي هذه هي حقيقته وهذا هو مستواه، أم أن منتخب الشياطين يحاولون إخفاء قوتهم ويبيعون العجل لمنافسيهم وبالضبط المغرب؟ ومن الشياطين الحمر إلى أمين حارث، حيث خضع لعملية جراحية ناجحة وقدم شكر للمغاربة وأكد أنه سيعود من جديد ويعود أقوى. ومن حارث إلى أصدقائه بالدوحة، حيث خاض المنتخب المغربي هذا اليوم حصة تدريبية لإزالة العياء، وحضر جل اللاعبين بما فيهم الوافد الجديد أنس الزروري. وبهذا قد نكون انتهينا. لا تنسوا تفعيل زر الجرس ليصلكم آخر مستجدات المنتخب المغربي. سنقوم بتغطية شاملة لمستجدات المنتخب في المونديال القطري.